السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ كي دايرين مع هاد الجو ومع هاد البرد وهاد الجو اللي تيمرض؟ كلشي بخير. اليوم ان شاء الله جبت لكم واحد الوصفه اللي هي زوينه ديال البرد. المقادير اللي فيها هو البلبوله، الحلبه وحب رشاد. غادي تنقيوهم وتغسلوهم، غتشدو كاسرونه ديروا فيها الماء سخون، غتصبقوا فيها البلبوله ديالكم ياك، وعاد الحلبة وعاد حب رشاد، وتخليهم يطيبوا كما تنطيبوا السميده. تخليهم يطيبوا، تزيدوا عليهم واحد الكاس ديال الحليب صافي. تيطيبوا مزيان كما تشوفوا، راه هي حاطاها في السلعفه، وتشربوها وتنعسوا. تشربوها من تبغيو تنعسوا، راها زوينه يا البنات، البرد الكبار والصغار. نتمنى تعجبكم الوصفه ديالي.